اجيو وليداتي قربوا عندي وسمعوا. الناس الاولين ما خلاو لينا ما نقولوا، خلاو لينا الكنز مخبع في كلام موزون، كل كلمة فيه بميزان وكل مثال فيه حكمه كتقطر بالزيت. بزاف منكم كينطقوا المثل وما عارفينش بحروفين واصل، كيقولوه وما عارفينش القصة اللي ولداتو والهم اللي دوزوه ناس زمان حتى نطقوا به. في هاد الجلسة ديالنا اللي سميناها حكاية مورا كل مثال، غادي نجبدوا الخابيه ونحكيو لكم خباير هاد الامثال، منين جات وعلاش تقالت وشنو مخبع بين سطورها وكيفاش نقدروا نعيشوا بها اليوم باش ما نتلفوش وسط الزحام. غادي نسافروا في زمن النية والكلمة باش نفهموا المعنى الحقيقي اللي يقوي لنا العشرة ويصفي لنا القلوب. جلسوا وربعوا رجليكم وسمعوا، راه اللي ما صان كلام الاولين ضاع في طريق التاليين. مرحبا بكم في خيمتنا.